بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة. جاء الرسول صلى الله عليه وسلم معه 314 خلف ذلك الرملة. هذا رملة كثيب اسمه كثيب الحناء. رملة هنا ويجي من هنا. جاء ماذا يريد؟ يريد القافلة حق أبو سفيان، لأنه المهاجرين لما هاجروا من مكة إلى المدينة أهل قريش أخذوا منهم أموالهم، أخذوا منهم فلوس، أخذوا منهم نساءهم وأولادهم، اشتكوا للرسول صلى الله عليه وسلم. لإلى في قريش إلى فيهم رحلة الشتاء والصيف. هذا قريش عنده 2 رحلة في السنة، يذهب رحلة إلى الشام في الشتاء ويروح إلى اليمن في الصيف. هم أعطوا فلوس إلى أبو سفيان، فلوس المهاجرين، قالوا أنت روح سوي التجارة. راح الشام. الرسول صلى الله عليه وسلم يجي علشان ياخذ فلوس حق الناس، حق المهاجرين. لما جاء ابو سفيان هذا بدر مكان استراحه، مكان استراحه في مويه، في باني كثير، في بير كثير هنا. استراحه يعني نفر حجاج، نفر مسافرين يستريح في بدر. لما جاء ابو سفيان هو قبل قافله يجي هنا بدر. الرسول صلى الله عليه وسلم يرسل 2 نفر مع جمل، ويقول له روح شوف ابو سفيان يجي ولا ما يجي. كافله حق ابو سفيان اللي جاء ولا ما جاء لسه؟ أيوة. هو بعدين هو شوف ما يجي، هو يرجع يقول لسه ما جاء. ابو سفيان يجي لحال، قافله وقف هناك، يجي هنا كلم اهل بدر. في نفر يجي هنا غريب ويقول ايوه. 2 نفر في جمل يجي هنا. كان في الحريم هنا اللي يبيعوا حاجات. حريم هو يبيع 2، تعرف قصه 2 حريم يبيعوا. يقول هات فلوس حقي. يقول صبر قافله يجي انا اعطي فلوس. 2 صاحبه يقول ايوه صح قافله يجي. بعدين ما هو يبغى. ابو سفيان يقول في نفر يجي غريب، يقول ايوه 2 نفر ويجي. هو بدأنا امسك حق بعر حق الجمل، فته كذا وحصل نوى هذا حق كجور حق القلع. ايوه هو يقول هذا من المدينه هو يفهم ان اعين محمد ترصد صلى الله عليه وسلم. بدأنا يرجع للقافله في نفر هو مشرك قال اسمه ضبضب، يقول يلا روح اطلع الى مكه كلم محمد بن قيس. ابو سفيان روح طريق ساحل ما يجي طريق الساحل، روح الرئيس. ايوه الرئيس قريب من هنا، هو طريق الساحل. هذا صحابه يجي من هنا عدوى الدنيا، ومشرك قريش يجي من هنا. لما راح هناك كلم ابو سفيان يجي هزارتين سو 1300 محارب، 2 سو في هورس، 200 في معاه حصان مدججين بالسلاح. لما ابو سفيان هو مشى ما يمسك، راح منطقة في اسمه الجحفة، الجحفة. أبو سفيان حس المشركين قريش، أبو جهل، أمية بن خلف، قول خلاص ارجع. محمد ما يمسك 300 ارجع. 1000 أبو جهل قول لا أنا يجي بدر يجي أشرب خمر، أنا دق وقني، أنا أقتل محمد. بعدين يجي هنا في الليل، يجي في الليل هذا عدوى قصوى، هو يجلس. هذا في الليل ما في يسوي حرب، يسوي حرب في الصباح. صحابة شوف كثير، صحابة خوف من الخوف من القلب، خوف كثير يعني. بدأ الرسول صلى الله عليه وسلم يروح مسجد عريش. مسجد العريش. 2 مؤذنة كبير. الرسول صلى الله عليه وسلم يسوي دعاء. طول الليل هو صلاة ودعاء. اللهم إن لم تنصر هذه الإصابة لن تعبد في الأرض. هو سوي دعاء، الرداء طيح، أبو بكر شيله ارفع. إن الله موجز وعده، إن الله منصرك، إن الله موجز وعده. جاء خبر الرسول صلى الله عليه وسلم أي مكان نفر موت، أمية بن خلف موت هنا مكانها حطه. بدأ الرسول صلى الله عليه وسلم كلم الصحابة، أمية بن خلف هنا موت، أبو جهل هنا موت، صحابة في مبسوط. بعدين الله عز وجل أرسل النعاس أمنة كل الصحابة يجي النوم. حتى نفر في حارس امسك سيف جالس نوم. بعدين الله عز وجل في الليل أرسل مطر بارش. في العدوة الدنيا مطر خفيف، رملة يمسك. في العدوة القصوى هذا مطر يجي بارش زيادة. بعدين ما يقدر حركة. في صحابي اسمه الحباب بن المنذر يقول يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أهذا المنزل أنزلك الله إياه أم هي الحرب والخديعة؟ الرسول صلى الله عليه وسلم قال بل هي الحرب والخديعة. قال الحباب بن المنذر أنا أعطي شور هذا بير قفل عشان وقته حرب ما يشرب ماء. بعدين قفلته هذا بير باقي 1 بس. قبل حرب يجي 3 نفر في معركة، علي بن أبي طالب، حمزة بن عبد المطلب، وعبيدة بن الحارث. حارب من الشيبون وابن الوليد. حمزة بن عبد المطلب يقتل شيبون، علي بن أبي طالب يقتل الوليد، عبيدة بن الحارثة وقصوا رجل من هنا. بدأنا حمزة سوي مساعدة. بدأنا جبل الملائكة، هذا في جبل الملائكة شوف تعال لو جبل الملائكة هناك مكان
جبل الملائكة هذا مو هذا صغير اللي ورا هنا، ايوه هذا كبير، هذا جبل الملائكة. الله عز وجل جبل الملائكة مدد، يسوي مدد، يسوي حرب اي مع صحابة. في فرق قتل الملائكة وقتل المسلمين. هو لو ملائكة يقتل يجي زي نار هنا، ما يجي دم، ما يجي دم. ما يجي دم. اللي قصوا الملائكة هو يجي النار، ما يجي دم، ما يطلع دم. ليه؟ وابو جهل وقتلوا اثنين، اخو صغير صغير واحد 17 سنه وواحد 16 سنه، صغير ما. اي واحد هو يقتل هورس حقه، اي يجي تحت وبدأ هو اقتل ابو جهل. مقابر الشهداء. شوف هذا حجر كبير، حجر كبير. حجر كبير قدام هذا 20 متر، هذا في حفره. هذا في 13 شهيد هنا، 13 شهيد. وبيت بن الحارثه ما في موت، هو قصوا الرجل هنا. بعد خلص حرب هو راح مدينه، بعد 30 كيلو متر منطقه اسمها الحمراء، هو موت هناك، كله 14 نفر. اسم هنا، اسمه هذا بعد حرب. سبحان الله، اي مكان الرسول صلى الله عليه وسلم يقول اميه بن خلف هنا موت. هذا حطه المكان، حصل نفس المكان، نفس المكان. بدان هو جمع حطه في بير اسمه القليب. القليب يعني بير قديم، ما في مويه، ما في شيء، هو يدفن. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول أوجدتم ما وعدكم ربكم حقا؟ لقد وجدت ما وعدني ربي حقا. صحابة يقول يا رسول الله هذا موت ما يسمع. قال إن الله أسمعهم كما اسمعوا. كان يوم 17 يوم جمعة في السنة الثانية من الهجرة، 17 رمضان ويوم الجمعة، يوم الجمعة، وسنة ثانية من الهجرة. من الهجرة. بعد السنة الثانية وبعد روح مكة إلى مدينة السنة الثانية للهجرة. هجرة هذا من وقت الرسول صلى الله عليه وسلم يمشي من مكة إلى المدينة. الآن يدفن هنا؟ الآن يدفن هنا 13 شهيد هنا. لا 13 شهيد الحين يدفن